اليوم جمعة، رايحين البحر نتشمس. الحلوين، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. شلون كان اسبوعكم؟ شلون راح يكون اسبوعكم الجاي؟ شنو مقررين لهذا ال weekend؟ احكوا لي، حاكيني هسه. تعوداني دوم بحضنك تلمني. اخ لو تدرين ايش قد احبك. لو تدري ايش قد احبك. لا لا، جاي اتدرب على من اريد اتزوج. ماذا مش تحكي وياك. مكروه مكروه. ساندرا، اخاف ما تدرين الريموت وين. هذا عند نيمار بالخدمة هو ترى ها. I can never miss a loss. I can never. هذه آخر أيام لكي الجو الطقس الحار يتفرفش في مسامات جسمنا، فليس لو نستغني عن هذا الوقت الجميل لكي okay؟ بالضبط، هو هذا اللي تقوله. اي، فهمتي؟ She two rappers and three singers. She got three athletes on speed dial. هينو هينو هينو. حلو حلو حلو. احنا ما نفتح بيبان البنات، هن يفتحن لنا. هنودي هنودي، ايش طالع؟ هينو. كافي تونستي مو؟ احنا حاليا مشينا 30 دقيقة بالسيارة على مود نوصل لل JBR. احنا ساكنين من ذيك الجهة مال دبي، فاجيناها من راسها رجليها من المطار الى اخر نقطة سياحية في دبي قبل جبل علي اللي هي JBR. البحر مثل ما تشوفون، هاي المنطقة كانت يعني المنطقة اللي انا واقف بها ما كان اكو اي شيء، parking ات وخرابة، بس على الشارع كانت اكو مطاعم من فترة طويلة، بس بعدين فتحوا هذا المشروع اللي اسمه The Beach، فضخموا هذا المشروع كله وفتحوا كل هاي المطاعم اللي تشوفوها والسينما والمحلات. مشروع كلش ضخم حلو، ما نجي له هواية لان احنا نشوفه بعيد، هو مو بعيد، 20 كيلومتر. اي والله هم يلا عمود الرهواله. باب الحارة لو شنو؟ فلوكشية اثنين صاروا، اختاروا يا وتردون. هبة رواء رواء هبة، أول مرة تتشافون مو؟ لا، رايحة بعرسها. خشم هبة هسه. شلونك؟ طبوا طبوا يكفي. يوم لا لا تعلمي. هاي شنو؟ حتى ما قامت تغني. شوية ثقلي، أنا vlogger، أنت ايش بيك؟ انا واحد. رامي صار كم مرة بس يشوف مي يروح يطق صورة. هاي أول لحظات الحب، أنا خايف عليه هذا الولد. يا أخي تحس بحر. شايف هذا دائما يعلق لك، ما تراوي يقول لك الكلمة بس يعني متعجب، تراوي مثلا تقول له باع هاي التويوتا يقول لك عمي والله سيارة. لا خاف ماصول تعزف بيك. أما هبة طالعة شكيرة العمارة اليوم. فتشي فتشي فتشي. اسوي شغله شغله ماما. ايش لابس مراد؟ لابس شورت الضايع. هاي شنو؟ اصلا تتزاهن وتشوف فرات لابسه. بس هو ليش اجى؟ مو قلنا بس الكبار؟ Tried something but I don't know what it is. We have a kung pao shrimp, kung pao shrimp that has استلم لك الحكي كله، نريد نطلب ماكو. بس صدق يعني صدق حلو. كل واحد يعوف العزيمة يبقى على تليفونه، هي هاي اخلاق؟ مو اخلاق مو؟ والله ما هم تنسى بدي اشوف الشغل. شغل ولك هو اكو شغل يوم الجمعة. ونام مكتوب عليه لو يساوي. قعدتنا احلى من قعدتكم. اخ المعدن سندت والشباب الطيبة. هينيو هينيو. All three of them ورا بعض. ايش بيه رواء؟ كل ما يتزوج ايش يصير به؟ بيبطئوني، احس شوية يحتاج لكن داينامو ما يمشي. ما يمشي بقى، ايش بيهم؟ لا صدق ايش بيهم؟ تايرات بنشر. كل ما يتزوج يوصل متاخر، يمشي على كيف، نوب يحط ايديه لي ورا مال فيلسوفيا مال يوم الاحد. والله هيك هيك. اي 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 شلون بالله؟ اي لا لا بدها تمشي سريع هسه كواحد متزوج. اي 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 هذا المتزوج زين، والنوب 24 ساعة يدور على مرته. وشنو بعد تمشي يصير بعد هيك. كارش اي كارش اي اي لك فديتك جايبه فعلا بالصميم. ما متاكد من هاي المعلومة، بس يمكن هذا الحمام كل ما تفرغون يجيبوا لكم شرب حتى تبقون به يوم كامل ما تطلعون. لعشاق الحمام يعني. مو هواي قرايب صاروا. شلون نقدر؟ لازم نروح نعيش بغير مكان. نروح لكندا؟ نشتغل OVO. هاي فكرتي من البدايه، بس انت قلدتني بعدين. Little C, we like to keep it on the high note. There's levels to it, you and I know. Bitch, we on. I'm willing to die for this shit. I done cried for this shit. Might take a life for this shit. اكل وشمس وفره، دخنا، لازم ننام. راح نطق لنا 10 دقائق غفه هنا ونروح نشوف شنو الفيلم. دبي مول هسه. وصلنا للهلال الاحمر، اكو حمله اليوم، خلي هسه نتعرف عليها اكثر واكثر. كل رسالة مفيدة في كل شيء بفائدة للمجتمع تلقون هيفا بي. شو اخبارك؟ قلت له اي تعال صومال ابشر. راسا طبعا، كافي من ال make up وال fashion والهاي، خلينا نطلع بامور شوية بيها رسائل تساعد الناس. شو اخبارك؟ مشتاقين لك. شو اخبارك؟ انت ويا هيله اليوم واسواره وشفتك على ال live. كان عندنا workshop. ما عزمتوني. تعال. احنا ليش جايين هنا اليوم؟ احنا اليوم جايين لسبب كتير مهم. في حالة طارئة هلا عم بتصير بالصومال، في مجاعة متضرر فيها أكثر من 8 مليون شخص. يعني الصور والإحصائيات اللي عم بتصير صراحة بتخوف، وكتير منيح إنه الهلال الأحمر بالإمارات هلا عاملين حملة لنوقف مع إخواننا في الصومال ونساعدهم. اليوم اكثر من اي يوم محتاجيكم، محتاجين مساعدتكم. هذا مو انذار، الانذار كان قبل، هسه لازم نتخذ قرارات، لازم كل احنا نوقف. هاي الحملة جدا ضرورية، تقدرون طبعا عن طريق ال website اللي راح نحطه جوا، اللي مكتوب كل مكان هنا. الحملة طبعا اسمها لأجلك يا صومال. تقدرون تتبرعون بأي شيء، ملابس، أكل، فلوس. طبعا الهلال الأحمر موجود بكل العالم، بس اليوم هاي الحملة مخصصة على الصومال لأن 8 مليون شخص منتظرين مساعدتكم. واي شيء من عندنا ممكن يساعد. يعني حتى لو كنا طلاب او اي شيء، مش شرط الاشي يكون كتير كبير. احنا مع بعض ايد بايد، اي شيء صغير من عندي من عندكم وحنعمل فرق ان شاء الله. طبعا اكيد، واحنا كنا على البحر من الساعه، بس صنعنا اجينا، ركبنا السيارة واجينا، لان هاي القناة مو بس ونسه وفكاهه، هاي القناة هي رساله، واذا احنا نقدر نوصل لكم هاي الرسالة نتمنى ان انتم هم توصلوها لباقي الناس. مثل ما قلنا، الهلال الاحمر موجود بكل البلدان، دا يساعد هواية ناس. ما راح نذكر كل الحملات الباقيه، احنا راح نركز على هاي الحملة فقط لان هي هاي المهمة اليوم. شكرا هيفا لهذا الكلام شكرا الحلو. لاي، شكرا لكم. Show me what you got, baby. Give something time, take it closer. هذا دبي مول، 20 متر منا تبرع، 20 متر منا موسيقى. ما تدري. اجواء هوسة. مختلفه، ما تعرف وين تطي وجهك. كرنفال. لا، بس سالفة الصومال، نريد تشجيعاتكم ونريد تفاعلكم وياهم. ايضا لكل من حاب يتبرع، هذه المنظمة تدعم العراق ايضا، زين. موجودين حاليا بالعراق. موجودين صار على لهم أرض اشهر الواقع. بالعراق دي يساعدون، بس الحملة اليوم كانت على الصومال بس. نعم. يلا bye، نشوف بعدين. نعزلنا عم نشرب شاي على السريع لان كلش تعبنا اليوم. اخباركم، اموركم يا طيبين يا حلوين؟ الجلسة الصحيحة. ها هاوكم ها بابا كان ويانا اليوم. انا دائما تسالوني ليش ما تطلع والدك بالفيديوهات. بابا مبدع وبسيط وعنده كل شوية قصص حلوة وكلش اجتماعي ويضحك اكثر من عندي، بس فد يوم اقترحت عليه انه نسوي vlog، هو قال لي اي بابا، فانا فرحت، فقال لي إيه نصور وهاي وبعدين اشيك ال vlog واذا ما يعجبني نصوره من جديد. وانا عندي كل يوم vlog، شلون يعني ما يعني، فانا حاير هسه شلون يعني، قلنا حل. بيت ساهي حابب يسلم عليكم. صاروا اثنين فلوجيه، ساندرا بدت تنهي ال vlog مالتها وانا دا انهي ال vlog مالتي على السكيت بورد. اليوم ننهي ال vlog بطريقة مشرخه. مشرخه هي كلمة جاية من شرخ، شرخ هي فتح قاموس لو شنو. احبكم وموت عليكم. باكر اجواء بعد احلى، وانا متاكد من هذا الشيء لان باكر اكو عزيمة بالسالفة وراح اطلع ببرنامج مال بنيه مشهوره، ما اقدر اجيب اسمها لان هي مفاجاه، عندها برنامج جديد راح ينزل على اليوتيوب وانا راح اكون ضيف من اول الضيوف هذا البرنامج. ترقبوا. احبكم وموت عليكم، وهذا ال vlog راح ينتهي هسه.